صباح الخير وصباح النور وصباح السرور. الشعيبيه دايرة لنا مسمنه في الفران باللوز. هاي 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 على الشعيبيه، تبارك الله عليك امي. الشعيبيه شتك جايبه طاوتك اختي ها؟ الشمس مقلقله عليك. نتوما درتها هنا باش ها va bene. هاتي شي نتوما مشيت تخشيها في والبريكه انا ديري حتى البريكه. ها. شتي نتوما كي تخرج. تجي زوينة التومه مشوية هكاك. ايوا جالسين جالسين ما عندنا ما يدير، بغينا قميحه نقيوها ولا صويفه نديروها ولا صويفة؟ نغزلوهم، كاين ما يدير. اللهم نشوفو تنجي ما كرهتش يجيب لينا شي عتروس نخشوه في الفران. عتروس؟ قول بعدا عاد داك الاخر. مالو مال العتروس؟ العتروس فيه الريحة. شرينا ديك المرة. ماشي عتروس هذاك. والله تا عتروس. اللي شوينا ديك النهار. والله تا عتروس. شعيبيه راه تتعجبها الحياة في الطبيعة، تتفرج في دوك القنوات اللي تيكونوا في كازاكستان وايران، اللي تيكونوا عندهم الدجاج والباط وداك الشيء، والزبده موجودة والحليب موجود. ايه وداك الشيء ديال الحياة. ديك هي الحياة. الحياة هي يكون عندك شي appartement في ال centre ville، في شي centro storico ديال تورينو ولا ميلانو. عزيز عليكم الغوات. وتهبطي مع الصباح تفطري في البار. وتخرجي ترجعي تغداي، في العشية تخرجي ديري aperitivo. يا سلام على حياة. تاكلي تمشي وهي تجبد. علاش parisienne؟ تشري الخبز زوين. اش من الخبز عندهم؟ لا الطاليان اللي بغى يعيش كاين، خاصو غير الفلوس ويشري شي appartement تكون في centre ville. صراحة انا تتعجبني الحياة ديال المدينة. العروبية طالعه ليا في الراس. ما كنتش ساكنة في العروبية ولكن ما عندكش الكتاف. المقايله ديال الشعيبيه اختي كلشي مشوي، فلفله مشوية، بصله مشوية، تومة مشوية، فنجان مشوي، مطيشه مشوية، ودارت فيه شوية، درتي فيه الهريسه، الزيت الحار، درت فيه الزيت الحار. وشنو درتي في الاقامة؟ درت سميتو، درت شوية ديال البزار باقي ديال الكمون ها هو غنديرو صافي شوية. الدريات تديروا الديفويات. البنات الدريات نتوما الدريات تديروا الديفويات. واش تديروا ال défaut؟ تكسرتي هنايا ما تديري معايا défaut انتي. مالي اختي اش درت لك؟ نوض جيب داك الورد انا ديالي قلعتي داك الورد بال gris. جيب جيب. ماشي بال gris، جيبي يا ناديه. عرفت علاش ما تبدلي؟ الشيبي والفنيدي. الشيبي قالت لكم اختي والفنيدي. الشيبي والفنيدي. مصطفى مزيناتو عمري ما شفت الورد بالشيبي. راه عاد تيهضروا هادو ما كون كانوا تيتصلوا بيا وخبروا. شوف على الورد يا اختي زوين والله. يا ديك كون كان نلقى شي جدر تنديه والله الا قلت لك عا هاضرين. باش منها؟ لمن تتهدي هاد الورود الشعيبيه؟ نهديه البنات والولادات وماشي الورد تبارك الله ما يديرني قلتي عا في. شوف انا عجبتني هاد الورد هاد اللون وين. شوف هذا كي داير، شوف سبحان الله. وكان كرم قلت غيموت ما بقاش ينوض ولحقات عليه الوقيته ديالو. سبحان الله العلي العظيم. الكسوة مكمشه. ايوا فاش كنا تنصلحوا احطيهم. ايوا ولا فيكم النفس صلحوا ايوا حطهم. ما قارياش ما تعرفش النوامر ديال المصلوع. عطوني على المصلوع عيب على مصلحتيش. الا خفت اللي خفت نحرق راه تندير فوق شي لعيبة ديال الثوب. هي طاويهم وديرهم في الباليزه جبدهم. ما مكمشه والو راك زينة. واش انا تلبس على المصلوح؟ ولا صلحيه. انا تنصلح على الجلابه وشي قفطان اللي كنا غاديين معروضين على عين الناس. انا راه عندي الدنيا هانيه. تلبسي المكمش؟ نلبس مكمش مالي تلبس على المحدد ولا بغا نبان دابا في اليوتيوب. رانا تلبس هذا انستغرام اليوتيوب ما بقيتش نديرو انا. ايام ولا ما عرفت اليوتيوب، اعتزلت اليوتيوب. وعلاش؟ بغيت نرجع ندير اليوتيوب. ومالو اليوتيوب زوين مالو؟ توحشتي الفيديوهات ديالي ديال الشقا وديال والو زوين. بقاي تفرجي. حتى دابا راه باقي تنتفرج فيهم في التلفازه. باقا تتفرجي فيديوهاتي القدام. بحال نحيله. OK. صباح الخير. صباح النور. هانيه. تيسولوا عليك الناس. الله يسول عليهم الخير والفرح. ربي يخليكم اللي تيسول عليا، الله يسول عليه الايام الزينه. انت يسول عليا وتيبغيني انا تنبغيه. قالوا لي مكرفصه على امك. لا لا، باش مكرفص عليا؟ انا رضا تكرفص عليا، تكرفص وتكرفص عليا راه نبات ما نصبح. هذاك تصحابوني زعما حقاش كاينه هنا. فين بغات تمشي؟ ما تعرفي حتى واحد، ما تعرفي طوبيسات، ما تعرفي نعرف. الترانات. عندي فلوسي في جيبي، نمشي لل train، نمشي لل car، نصيب الله العرب. ياك؟ اه، مالي ما تقلقي نعرف. زعما تمشي. مالي عندي على مدى نعيط في التليفون يجيو عندي. ياك؟ نمشي. درتي زعما تي انا الصحاب بغيت نجي. والصحابات. زعما تي حقاش غنجي عندك غنحصل. ويلي، وانا مكرفصه عليك. لا، ما مكرفصاش عليا، ما نكذب ما نصفط. دريات انا راه واخا. ام الحنون، لاباس ولباس؟ لاباس. انت نصلت لهادي قالت لك اللي بغى يغلاض، ها حاطه الصحراوي ديال الغلط، اللي بغى يغلاض، اللي تيغلاض من التحت وما تيغلاضش من الفوق. ما بغينا لا غلط لا من الفوق لا من التحت اختي، سيري. اويلي، اللي بغى يغلاض. ربي السلامه، بقيت نحمل الغلاضات انا ونقبل قبلهم. ولكن راه كاين اللي مريض. وراه كاين اللي تيتنطق على الغدايد، تيرقد الصباح يصبح منفوخ، عنده المشاكل ومنفوخ، تيتنفخ بلا ماكله. الاعصاب هادو. اه والله العظيم لا كاينه. دايرين البنات عند راه تسافر الحال شوي. هنا راه صبات الشتا. صبات الشتا والله العظيم، الحمد لله. الحال برد هنايا، الحال برد البنات والله العظيم. خرجت دابا بالجواكيطه من الفوق. الجواكيطه الجاكيطه قالت جواكيطه. اش قلتي؟ تنسلم على العائلة كاملة بلا ما ندير لكم السميات، رانا مسلمة عليكم. كلشي. ومصطفى وسلم مصطفى على امي مسكينه، امي على امي تتعرف التليفون؟ تعرفش، كنت تعرف واخا. سلم عليكم كاملين، عائلتي، خوتي، كلشي. وانتي راه ماشي عاد تعرفي التليفون، انتي راه تضلي تصيفطي لينا في الاخبار انا كون قريت ناري البنات، راه قريتي شوية، داك الشويه اللي قريتي راه نفعك. اش قريتي اختي؟ قريت قران قالت لها قران وقران، اش قريت؟ حمار، وحش، بقرة، برتقالة. ديكون، دبدبون، صندوق ذو العجلات الحمراء. كانوا ديك التلاوات، اش ما كان عندنا لا كارطابلات. واحد الميكا تنعقل، ميكا عندها جوج ودنين، تلاوات خير مع الدسم، مع ليدام، مع البوطه شوية فيها الدسم. لا والله الا الحيط فيه الوسخ. المقالي. ايوا هاتي الصباح مع ليا واحد الفوطه ندير فيها جافيل نمسح كلشي يبقى يشعل. علاش اختي وحنا مهرسين؟ لا لا، نمسح ليكم. اش بغيتي تمسحي لينا؟ تديروا على المسيح ديالها ابرك. ويلي ويلي. على سكيويلي. الله العظيم، بنادم طرح وتهنى وما بغى يحشم. كيفاش مطرحين ومهنين؟ دابا شتينا حنا في لاس فيغاس. الحمد لله، ما كمليتي شنو خصك؟ قول حمدتك يا ربي وشكرتك، حمدتك يا ربي وشكرتك يا العايب. وكي دايرة امي؟ لاباس، هانيه، بخير. امك هي الجبه في الهضره. وانا اللي حاسه بامي شحال ضربات علينا تماره. ايوا سلمي على امي تتفرج في ستوريات. ايوا مسكينه ما تتعرفش، شكون اللي بغا يوري ليها؟ واحد الطاويله فيها نداد. محبره؟ اه، طاويله بحال هذيك الطاويله، كاينه الطاويله فيها ثقبه دايرين فيها ديك المحبره فيها المداد، تنكتبوها بالريشه. الريشه. نكتبوها بالريشه. انا من دعم ديال الريشة هذاك صحابهم صغيوره. وانا شي عزيز عليا هي المطعم، شي la cantine، ناري تنبغي شي العدس مع داك الكومير شي يتعجن، تيديروا لنا داك العدس ونهار الطون نهار كبير. وانا ملي كنت كانوا نقرا تنشربوا الحليب ها والله ما تنشربو، تنديرو في قرعه وتنجيبو للدار الحليب. اللي ما بغات تنقول لها ما بغيتيش حليب كره عليا. يستر يا رب. كانت واحد المراة كانت في ديك مدرسه البنات، واحد المراة كانت كحلة. اسمها. سميتها بنت فاطمة ولا ما سميتها. رجع كان واعر داك العساس ديال سميتو. ديك الوقيته فين قريت انا كانوا دوك اللي قدام معايا فين وصلوا قريت كون انا لاباس. غادي نضرب الفراكه ونحش ونعاون امي ونغزل. ايوا هادشي علاش خرجت انا، علاش خرجت؟ راني عارفيني في الدريبه تنغزل، راك عارفيني شحال كنت نكركب من مغزله في النهار. اش تغزلي؟ اش ديروا بالصوفه؟ تنغزلو. واش ديروها من بعد؟ تنبيعو نهار الخميس. تتبيعوها؟ نبيعو ونشريو الخضرة ونشريو اللحم ونشريو شنو اش كنا تنديرو اساسيده. كنا تنديرو نغزلو. كانت امي فاطنه مرت الجلالي الله يرحمها، الحاجة حدو والبطين والمشوطه والقرشالو، شي تيغزل هكا شي تيقرشل، كنا تنجمعو شوية تنغسلو. وانا تنغسل انا الغزيل. قالت لك امي تتبغي شي وحده تشري، تقول لها لا، كتقول لها هذيك راه تتغزل مع بنتها، راه يقدر يكون راشد، شري لكم وحده زعما غنبيع لكم ذهب.